gros œuvre فهي l'étape fondamentale dans les travaux de la construction. وبالتالي هي la base de l'ossature وهي l'élément اللي كيخلي لنا ولا bien اللي كيعطينا la stabilité et la solidité du bâti. Alors بالنسبة les étapes ديال الغروز œuvre ou bien شنو هما المكونات ديال هاد الاشغال الكبرى اولا شنو هما لي زيليمون اللي كنلقاوهم في هاد الاشغال الكبرى. فبيان سور ملي كيكون عندنا تيران ناتوريل فكنقوموا اول حاجه بالديكاباج اللي من بعد غنمروا ليه من بعد ان شاء الله اون ديتاي. ابري كتجي من موراها لامبلانطاسيون، من بعدها كيجيو لي تيراسمون او لي فونداسيون سيلون ديك الساعات ديك ليتود اللي كنا درناها او بيان لا فاز ديال ليتود اللي كيعطينا هذوك لي بلان بيتون دارمي اكسيتيرا. فمن تماك بهذيك ليتود هي اللي كنحددو شحال لي بروفوندور ديال لي فونداسيون، شنو هما بلوتو لي بروفوندور ديال لي تيراسمون او بيان اي لو تيب اللي غنحتاجو ديال لي سيميل ديالنا او بيان ان غادي جينيرال اكسيتيرا. فمن بعد كيكون عندنا البيتون دو بروبرتي اوسي داخل عندنا bien sûr le traçage ديال les semelles etc., le coffrage, le ferraillage, les fûts de poteau et حتى l'étape ديال l'élévation et les murs porteurs. فهنايا كيكون تشكل عندنا واحد هذاك ليليمون ديال لوساتور اللي من بعد تيكون عندنا بحال واحد لو سكوليت ديال هذاك الكونستركسيون ديالنا. الوغ فكما قلنا ان هاد الكروزيف ou bien الاشغال الكبرى فهي il englobe tous les travaux de maçonnerie et correspond aux parties qui vont soutenir le poids de la construction. Alors هاد les travaux ديال الكروز œuvre فهما اللي كيعطيونا داك لو سكوليت ديال الكونستركسيون ديالنا اللي عليه غادي نجيو لي سكوند œuvre اللي كتكون من بينهم البلامبري، la peinture, menuiserie, l'électricité et le revêtement intérieur. وبالتالي الى جمعنا ما بين هاد جوج ديال لي زيليمون الكروزور اي لي سيكوند زيفر كنكونوا حصلنا على الباتيمون ديالنا كيف ما وجدنا ليها كيف ما حضرناها في لي بلان. في ليكزيكسيون فهاد جوج ديال لي زيليمون اساسيين لي كروزور اللي هما الاشغال الكبرى ولي سيكوند زيفر هما الاشغال الثانويه اللي كيمكنونا اننا نحصلوا على الكونستركسيون ديالنا اللي كنا كنتظروها. اذا فهاد لي زيتاب هاد المراحل او بيان هاد لي تاش اللي عندنا سوا في لي كروزيف سوا في لي سيكونديف فنمروا ليهم ان شاء الله اون ديتاي فيديوهات قادمه. اذا الان غادي نمروا الفي ار دي اللي هي فواري ريزوليفير. الوغ ملي كنتكلم على الفواري فكنتكلم على لونسومبل دي فوا دو سيركيلاسيون ou bien le réseau routier, y compris les routes, les chemins, les rues, etc. فما بين les éléments باش انني نبدا شي بروجي ديال الفواري فتيخصني اول حاجه هي لو تراسي دو روت. هاد لو تراسي دو روت اضافه للبروفيل اون ترافير اي البروفيل اون لون هما هاد لي 3 éléments اللي كيخليونا او اللي كيمكنونا باش نعرفوا لي كاركتيرستيك او بيان لا جيومتري ديال لا روت ديالنا. الوغ بحيث ان هذا التراسي كنلقاو فيه لي زانيليمون دروا، لي زاركل دو سيركل، لي زاركل دو كور ا كوربور بروغريسيف essentiellement des arcs de clotoïde. اذا فهاد الشيء غادي نمروا ليه من بعد اون ديتاي. نمروا لا كلاسيفيكاسيون دي روت. فعندنا دي روت اللي هما تيكونوا urbain ou bien des routes اللي تيكونوا interurbain. les routes les urbains هما les routes à grande capacité et leur fonction principale est d'acheminer le trafic jusqu'aux autoroutes. ou عندنا les routes nationales, les routes communaux et les autoroutes et voiries rapides urbaines. بالنسبة les routes interurbains اللي هي كتكون من داخل لو ميليو urbain وحتى هي الفونكسيون ديالها هي désenclaver les communes situées au moyen altitude.
alors ou bien c'est une route multifonctionnelle qui sépare par interplein central infranchissable et bien qui me قلنا désenclaver les communes situées en moyenne altitude et aussi garantir un meilleur service, permettent une meilleure desserte des espaces. Alors, فهاد هما les routes interurbaines ou قلنا أيضا عندنا les routes urbaines اللي كما قلنا leur fonction principale est d'acheminer le trafic jusqu'aux autoroutes et عندنا les autoroutes et voies rapides urbains وعندنا les routes nationales et les routes communautaires. إذن من بعد عندنا les étapes de la construction des routes. Les étapes de la construction عندنا كيف ما قلنا كنبداو بلي terrassements etc. la pose des couches etc. فيما يخص les couches, alors les couches des chaussées فكما تعرفوا عندنا les couches de base, les couches de roulement, les couches de fondation. فهاد les couches بالنسبه لا détermination ديال les épaisseurs ديالهم etc. etc. فكتكون sur la base de quelques éléments اللي غادي نشوفوهم من بعد ان شاء الله en détail. les carrefours ou bien les intersections routières اللي هما تيكونوا عندنا c'est un lieu plutôt de jonction ou bien de croisement à niveau de deux ou bien plusieurs chaussées اللي ما كنلقاوش فيهم غير les carrefours فكنلقاو des carrefours giratoires, des échangeurs et des ronds-points aussi. Alors بالنسبه la signalisation فكما كنعرفوا فعندنا la signalisation verticale ou la signalisation horizontale. la signalisation verticale كما كتعرفوا هما دوك العلامات ديال قف والعلامات ديال حق الأسبقية etc. فهادو كامل كيدخلوا في la signalisation verticale. et concernant la signalisation horizontale فهما اللي كنلقاو دوك اللينين الخط متصل les passages piétons etc. هادشي كامل تيدخل في الفاري. alors كتكون la signalisation هي آخر مرحلة باش كتكون عندنا la voie مقادة. alors إضافة لافاري فعندنا les réseaux divers اللي هما مختلف القنوات اللي كندوزو. إذن فأول غيزو واللي هو لاسينيسمون ولا غيزو داسينيسمون اللي كيمكن لينا من أنه كيجمع لينا الماء ديال الشتاء والمياه المستعملة يعني لي زو يوزي اي لي زو بلوفيال و كيكون داك الغوجي ديالها دون ليكزيتوار يعني الميليو اكستيريور. bien sûr باش هادشي باش كيمكننا أننا نريسبكتو les exigences de la santé publique et pour assurer la protection de l'environnement. إذن فالاسينيسمون هو كل ما يتعلق بمياه الصرف الصحي وأيضا الماء ديال الشتاء كيمكننا باش نجمعو هذاك الماء وانسي تكون لو روجي ديالو في ميليو اكستيريور. عندنا l'alimentation en eau potable اللي هو الماء ديال الشرب. فكيفاش كنجيبوه من كيفاش المراحل ديالو حتى كيوصل لداك الروبيني ديالك كتحل الماء كتلقاه. فكاينين مراحل بحال لو كابتاج لا ديكسيون لو تريتمون لو ستوكاج انسي اخر مرحله اللي هي لا ديستريبيسيون دو لو. الوغ فهاد المراحل من بعد غادي نشوفوهم كل وحده على حده. بالنسبه للالكتريسيتي اللي هو الموين طونسيون لو باز طونسيون اكسيتيرا وسي غنتكلموا حتى الريزو ديال ليكليراج بوبليك كلشي داخل عندنا هنايا في هاد لو فولي. واخرهم هو الريزو ديال التليفون فكما كنعرفوا فبحال مثلا شركات ديال اتصالات المغرب اولا ديال اورانج او بيان ديال انوي فضروري كيدوزوا الريزو ديالهم حتى هو تيكون سوتيران باش كيمكننا اننا نوصلونا الريزو ديالنا يكون عندنا في التليفون انسي دوك الريزو لي كونيكسيون انترنت اكسيتيرا. الوغ فهادشي كلهم كاع هاد لي ريزو غادي نتكلموا عليهم كل وحده على حده اون ديتاي ان شاء الله في فيديوهات قادمه.